اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل
سيدنا محمد وآله وعترته بيدار كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيدار كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيدار كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيدار كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيدار كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيدار كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيدار كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيدار كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيدار كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل
ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم الله وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم
منو بالله أستغفر الله الله